اليوم نشوفو كيفاش نديرو لا جيستيون تاع لا تريزوري، نشوفو كيفاش نجيريو لي كاس مع البروغار دو كاس، ونشوفو كيفاش نجيريو لي كونط بونكير. كي نقولو لي كاس ماشي معناتها لا فونت كونطوار، لا فونت كونطوار نشوفوها من بعد. لي كاس سيتادير لو كوفر فور اللي داخل لونتربريز اللي يصراو فيه لي موفمون تاع ليسباس. تسمى لو لوجيسيال يخلينا نديرو لو سويفي تاع تو سكي دخله تاع دراهم والخرجه تاع دراهم. لا بارتي ريغلومون تاع لا جيستيون كوميرسيال اللي هي هنا لا بارتي ريغلومون كانت تخلينا نديرو لي ريغلومون تاع لي فونت، تو سكي فونت رامبورسمون اكسيتيرا. لا تريزوري تخلينا نديرو تو سكي صالير dépenses, par exemple les charges, l'essence, l'électricité, etc. Donc la trésorerie, هاي هنا ندخلو لا تريزوري. واش عندنا لي كاس، عندنا لي بنك، وعندنا لي زاكس داناليز نشوفوهم من بعد. ومن بعد عندنا جورنال دو كاس وعندنا جورنال دو بنك. لي كاس كاينين كاس بار ديفو واسمها كاس برينسيبال، هاو البارامتراج تاعها. السولد مينيموم تقدروا تبدلوه، السولد ماكسيموم تقدروا تبدلوه. لي بنك نكريو اون بنك باش نتيستيو بيها، سوا par exemple banque de développement local. نونجستريوها ونروحو نكريو ان كونت، ونروحو نكريو ان كونت. يقدروا يكونوا كاينين بليزيور كونت بار بنك. هنا اذا نحبو نديرو لا ليزون كونطابل نديرو الكونت كونطابل. هنا نديرو باغ اكزومبل المينيموم 500,000، الماكسيموم باغ اكزومبل 6 مليون. فوالا دوكا عندنا في هاد لا بنك عندنا ان كونت بونكير. نقدرو نديرو بليزيور كونت بونكير. اذا كان عندنا كونت الكونت تاع لا سوميسيون، اذا كان باغ اكزومبل عندنا الكونت تاع لي فولا فونت على لترونجي، لامبورطاسيون اكسيتيرا. دونك عندنا اون كاس، اون بنك، ان كونت بونكير. نروحو للجورنال دو كاس. هنا لو فلتر راهو من لو 1er جوان لو 30 جوان، نقدرو نبدلو لو فلتر لو 1er جانفي لو 30 جوان باغ اكزومبل. وهنا لي زانفورماسيون تاع لا سيزي ديالنا. اليوم باغ اكزومبل ولا لو 9، لو 9 باغ اكزومبل لي جروبمون نشوفوهم من بعد. الكون جينيرال ما يسحقوش باسكو تاع لا كونطابيليتي. قال هنا باغ اكزومبل réparation véhicule de service. قال استقام لنا كي تكون اون ديبونس المونطون يكون بالنيجاتيف. قال 1,500,000 15,000 دينار اون ريباراسيون. هاوليك هادوما لي فيلتر تاع هاد لا بيريود هادي. نحوس نشوفو غير تاع جوان. فوالا لو 9 جوان عندنا ريباراسيون فييكول، سولد افون موفمون ديجا كان لو سولد تاعنا نيجاتيف ماشي مليح. سولد ابري موفمون موان هاد المونطون هذا. بون باش نسهلو شويه نديرو ان موفمون بليك دخلو دراهم. قال باغ اكزومبل ريغلومون كليون. قال لي كليون ريغلاو شحال نديرو، ريغلاو 1 مليون دينار باش السولد يجيب البوزيتيف. فوالا دونك و 9 كان عندنا سولد تاع 742,960 دينار. خلصنا 15,000 دينار اون ريباراسيون دو فييكول سيرفيس. يبقى لنا هاد المونطون هذا في لاكاس. ومن بعد قال لو 9 توجور لا نديروها لو 10 جوان 2018. قال باغ اكزومبل السالير عندنا باغ اكزومبل 450,000 اون تيرم دو سالير. فوالا بعد ما نخلصو لي سالير هاو واش يبقى لنا في لاكاس. انسي سويت انسي سويت اكسيتيرا. هكذا يكون عندكم كامل لو ديتاي تاع لو برويار تاع لاكاس تاعكم. في لا فيديو الجايه نشوفو لا ميم شوز مي في لا بارتي بنك.